لما تعرف ان 75% تقريبا من الابليكيشنز بتتمسح قبل ما تتعرض على الهايرنج مانجر او ريكروتر، وان بس 25% بتوصل للريكروترز، ده سبب كافي جدا ان انت تهتم بالسي في بتاعك. وطبعا ده سبب كافي ان انت تكمل معايا الحلقة دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تيبس وذ ابس. كنا اتكلمنا في حلقة من الحلقات عن البوليان سيرش، وعرفنا ازاي ان احنا نقدر نستخدمه في البحث عن وظيفة. تقدروا توصلوا للحلقة في اللينك هنا او هنا. هنتكلم النهاردة في حلقة مميزة جدا عن السي في وعن الابليكانت تراكنج سيستم او الاي تي اس. الابليكانت تراكنج سيستمز او الاي تي اس هي انظمه بتستخدمها الشركات للتسهيل على الريكروترز او الهايرنج مانجرز في ان هم يوفروا وقت وجهد في الفصل ما بين الابليكيشنز المناسبه للوظيفه والابليكيشنز المش مناسبه. لو انت متابع حلقاتي فهتعرف كلمه اوبتمايزيشن انا بستخدمها كتير جدا وذكرتها في حلقات كتير. ولو دي اول مره ليك في القناه فده سبب كافي ان انت تضغط سبسكرايب وتبدا تتابع القناه. طيب، هنتكلم النهارده عن السي في اوبتمايزيشن وازاي ان احنا نتغلب عن الاي تي اس علشان توصل الابلكيشن بتاعتنا للريكروتر او الهايرنج مانجر. هنقسم الحلقه بتاعتنا لثلاث اجزاء. اول جزء ايه هي الكلمات اللي هنذكرها في السي في بتاعنا. تاني جزء كم مره نذكر الكلمات دي. وتالت جزء طب نذكرها فين في السي في بتاعنا. بالنسبه لاول جزئيه وايه هي الكلمات اللي هنذكرها في السي في بتاعنا، عليك وعلى جوب ديسكريبشن. لازم تقرا الجوب ديسكريبشن وتعرف انت بتقدم على شغلانه متطلباتها ايه الريكروتر او الهايرنج مانجر محتاجه. بعد ما تقرا كويس جدا الوصف الوظيفي او الجوب ديسكريبشن الوظيفه، كل اللي عليك ان انت تروح لويب سايت هيساعدك في ان انت تلاقي الكلمات المناسبه اللي تحطها في السي في بتاعك. واحد من الويب سايتس اللي بستخدمها وورد ات اوت، واللينك هيكون في الديسكريبشن. وهنشوف دلوقتي ازاي ان احنا نقدر نستخدمه في ان احنا نلاقي الكلمات اللي نحطها في السي في بتاعنا. طيب دلوقتي هناخد مثال وهنروح لواحد من الوظائف اللي احنا حابين نقدم عليها، وهنروح للجوب ديسكريبشن وهناخده زي ما هو. هناخده كوبي وهنروح لويب سايت هسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن اسمه worditout.com، وهنعمل بيست للجوب ديسكريبشن زي ما هو وهندوس generate. زي ما احنا شايفين هنا في وورد ماب او في بعض الكلمات اللي احنا حابين ان احنا نضيفها في السي في، واللي هتساعد ان احنا نوبتمايز السي في، وان السي في بتاعنا يبقى اوريدي يعدي لاي applicant tracking systems. من الكلمات دي communications، وزي ما احنا شايفينها موجوده بحجم كبير، وده معناه ان المين فوكس بتاعنا هيبقى عليها. جميل جدا. بعد ما عرفنا الكلمات اللي هنذكرها في السي في بتاعنا، كل اللي علينا ان احنا على طول نروح للسي في ونبدا ان احنا نكتب الكلمات دي. هنذكر الكلمات دي كم مرة؟ من مرتين لثلاث مرات على حسب أهمية الكلمة دي. هيجي دلوقتي الفورمات نفسه، هنكتب الكلمات دي فين أو هنركز عليها فين. عندك الأوفر فيو، وده أول جزء في السي في، أو على حسب السي في أنت مقسمه إزاي. في الغالب بتيجي في الأول. الأوفر فيو بيعرف الريكروتر أو الهايرنج مانجر باختصار أنت مين في حدود سطرين أو 3 أسطر. كمان في جزئين مهمين تقدر إن أنت تغذي السي في بتاعك بالكلمات دي في البارت بتاع السكيلز والجوب ديسكريبشن اللي انت بتقوم بيه دلوقتي. انت اكتر شخص تقدر تكتب السي في بتاعك، ما تخليش شخص تاني يكتبه لك. تبع الخطوات اللي انا وضحتها والتبس اللي انا وضحتها. ولو عندك اي استفسار او سؤال تقدر تسيبه لي في الكومنتس وهقدر ان انا اوصل لك. شكرا ليكم.